ايه اكتر مشكلة دلوقتي احنا بنواجهها، انتوا بتواجهوها كبنات او كولاد عامة؟ التحرش في مصر، ودور البنت القليل قوي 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 في مصر. حاجة من الحاجات الاسباب الكتيرة اللي هي مخلية البنت كده في المجتمع، افلام السبكي بقى، على التفكير المعقد بتاع الشباب، على الافلام السيكو سيكو، حاجات كتير قوي مخليه الشباب دلوقتي تعبانين وكل تفكيرهم في البنات. ما فكرتوش شويه كده ايه ممكن يكون حاجه بسيطه جدا في سبب من الاسباب ان احنا نعدل السلوك بتاع الشباب؟ يا جماعه والله الكلام ده كان المفروض يبقى حد كبير عارفه، مش حد زي انا يجي يقوله، لازم تبقوا عارفين الكلام ده ككبار. ولذلك اناشد وزير التربيه والتعليم ان هو يشوف الفيديو ده ويعمل اللي انا بقول عليه ده. مش عيب لما تاخد رايك من واحد صغير في المجتمع؟ عادي جدا، ايه المشكله؟ يا جماعه احنا لازم نعمل توعيه ضد التحرش، ان التحرش اسبابه تافهه جدا وممكن تتعالج، بس عايزين اللي يوصل الصوت ده، عايزين حد يتكلم، عايزين حد بقى في الاخر يسمع. المشكله من صغرنا، انا كولد كنت في مدرسه مشتركه، كتير من الولاد كانوا في مدرسه منفصله، ان مثلا تلاقي مدرسه ولاد بس وبنات بس. طب ليه بنعمل كده؟ ده الطفل لسه صغير، هو لسه مش فاهم حاجه. ليه تفصلوا عن بعضيهم؟ ليه تفصلوا عن بعضيهم انت في ايدك تشكل الطفل ده على مزاجك، هو لسه صغير، لسه بينمو وبيفهم الدنيا فيها ايه. مش يوم ما يكبر ويفهم، يصحى من الدنيا كده يلاقي ان هو في فصل ولاد بس من صغره، وحياته كلها كوره، والاتفاقيات بتحصل بين ذكوره وشباب بس كده، وده اللي بيحصل. يجي بقى في تانية اعدادي ياخد درس التكاثر. البنات ده يا مستر، البنات ده كائن، هو ده وظيفته في الحياة، نتكاثر، نجيب كتير، نكتر. بنكبر في الطفل غريزة الفضول. يجي الطفل من هنا يبص على التكاثر، يبص بقى على البنات، يبدأ يتعلم يهرب من المدرسة، ينط على مدرسة البنات يتفرج على البنات. يبدأ من تانية إعدادي تالتة إعدادي يتحرش بالبنات، يبدأ يغتصب بنات. ده بجد على فكرة، مش هزار، الكلام ده بيحصل بجد. لما تلاقي طفل في تانية إعدادي اغتصب واحدة في ثانوية عامة بقى أيا كان، ده بسبب إن هو ما عندوش معلومات، ما عندوش خبرة في الحياة. لكن واحد زي لما يطلع من المدرسة معاه من كي جي 1 لحد ثانويه عامه، وهو في الديسك جنبه بنت، طبيعي هيبقى عارف البنت دي عباره عن ايه، هيبقى عارف احتياجاتها، عارف طبيعتها، عارف هي بتفكر ازاي. يكبروا سوا، يتعلموا ان هم يبقوا مع بعض سوا في الحياه دي. مش يكبر كل واحد لوحده، كل واحد بقى خلاص اعتمد ان هو في الحياه دي لوحده. انا ولد، انا اهم حاجه في المجتمع، لان هو كان في الفصل هو الوحيد اللي من نوعه موجود. البنت تكبر، انا الحاجه اللي كلكم بتجروا وراها. انتوا مش كده، انتوا كبنات انتوا مش كده. انتوا بتكملونا زي ما احنا بنكملكم بالظبط. انتوا مش اهم حاجه، انتوا مش افشخ حاجه في الدنيا دي كلها، واحنا كده. احنا مش اجمد حاجه في الدنيا دي كلها. احنا من غيركم ولا حاجه، وانتوا من غيرنا في اي كلام على الفاضي. لازم من صغرنا نركز في النقطه دي، والله يا جماعه لازم نركز في ان احنا نبقى في الفصل ولاد وبنات. وزير التربيه والتعليم، انا بكلمك انت، تقول لي الكلام مش ليك. ركز في الحاجات البسيطه دي، لو ركزت فيها من صغرنا هنعملها، هنكبر هنبقى حلوين، والله هنبقى حلوين جدا. ولا بقى نركز في تفاهات البنت عايزه ايه، ولا الولاد عايزين مننا ايه، ولا الكلام ده كله. نكبر عارفين احنا هنعمل ايه. احنا هنشتغل، نتجوز، نخلف، نعمل جيل حلو. مش نعمل جيل همه كله البنات عايزين ايه، الشباب عايزين مننا ايه، ولا عايزين منكم حاجه والله. وانتوا ولا عايزين مننا اي حاجه. كل اللي عايزينه عشان مبسوطين مع بعضينا، يتعلموا، يرتقوا. انا بفكر اعمل حمله توعيه ضد التحرش، لان بجد في الموضوع زاد عن حده، الموضوع بقى كتير. اللي معايا في الموضوع ده يبعت لي، انا عايز في الكومنتات بتاعت الفيديو ده هيبقى عامله ازاي. لو لقيت في اقبال على الموضوع ده، انا هعمل حمله ضد التحرش، وهحط عليكم، والله هحط على كل الناس اللي معايا ولا مش معايا.